كاين شي 14 ولا 15 محنين بزاف. تقريبا النص، تقريبا النص محنين. وحدات يدات حيدت ليها مسكين. بالنسبة لهذا المدخل هذا ديال l'autoroute، اول مرة كنشوف قارب. لا، ما كاينش الوليدات هادو خداما في شي معمل. طاكسي قطع عليه الطريق، بغى يهرب عليه وهو يجرو ال car هنا وتقلب. بالنسبة لهذا المدخل هذا ديال l'autoroute، اول مرة كنشوف. بالنسبة للعدد، واش كاين مثلا كانوا النساء اكثر من الرجال او لا كانوا الرجال بزاف؟ شنو؟ تقريبا كانوا النساء اكثر من الرجال، ما غيكونوش بزاف، داكشي متقارب. لا، ما كاينش الوليدات هادو خداما في شي معمل. فريد، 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 فريد. عيطت ل 15، عيطت l'ambulance وجينا شلنا هنا. الناس مكرفسين بزاف اخويا. كيفاش كانت الحالة ديالهم؟ حنا تقريبا شي 14 ولا 15 محنين بزاف. تقريبا النص، تقريبا النص محنين. وحدات يدات حيدت ليها مسكين. والله الا يدات حيدت ليها والله. تكرفسوا مساكن بزاف محنين. لا، كاين شي رجاله، كاين رجاله قلال، شي ستة رجاله قلال. العيرات كاين بزاف، العيرات بزاف، تكرفسوا مساكن. شنو وقع؟ كيفاش اخويا؟ خرج من l'autoroute، جاي من l'autoroute وخرج منه السرعة ولا الله اعلم. المهم خرج من l'autoroute، خرج هنايا، تقلب هنايا. تقلب فيه؟ اه. ولا شنو؟ وما بالضبط ما عرفتش. المهم سمعت ديك الطقه ديال باش تقلب، سمعت والناس كيغوتوا، وقفوا الناس. الناس غاديين في الطوموبيلات، غاديين تا وقفوا مساكن وجاو وشوفوا داك الشيء، تكرفسوا الناس. لا اله الا الله وصافي. ما بالضبط ما نقولش لك، ولا كان كاينه كاين، ما عرفتش بالضبط، ما نقولش لك. يعني كتبقى صحاب. وحده اللي شتي يدها حاولتوا؟ حيدت لي يدها مسكينه. حاولتوا تنقذوا الناس؟ ودرنا، عيطنا للسلطه، عيطنا للدراك، عيطنا جاو بسرعه، كل شيء الحمد لله مزيان. l'ambulance ات جاو، كل شيء الحمد لله داز مزيان، الحمد لله. يعني ماشي داك المنظر ما تصدمتيش؟ ماشي ساهل. ولا اله الا الله، لا يكتب على شي مسلم. تكرفسوا الناس مساكن، الناس بنادم مساكن جايين من الخدمة وتيوليو في هذه الحالة، والعائلة ديالهم حتى واحد ما يبغي اخويا. كانوا جايين من الخدمه؟ اه، جايين من الخدمه، transport. شنو هي النصيحة اللي تعطي للسائقين دابا؟ هذه حنا باقي تهور اخويا، تهور لا خويا، بنادم شوية وداك الشيء ديال الله. هذاك الشيء ديال الله، بنادم ما يتهورش اخويا، بنادم يمشي بشوية ويرد بالو وهذاك الشيء ديال الله. ال glissage هنايا مع هاد الامطار هذه. ال glissage، وبنادم خاصو يمشي بشوية ويتكيس ويتحمل المسؤولية ديالو، لان راه راكب معاه واحد 30 واحد ولا 28 واحد راكب، راه ماشي ساهل اصاحبي، حشومه صاحبي. كاملهم خدامين مساكن. ما خدام مساكن على قدر طريف، بنادم خدام مسكين كيتعاون على طريف ديال الخبز وكيوقع عليه هادشي راه شوية واعر. بنادم كيسمعها كيتصدم. الله يصوب وما يشوف من الحال. الحافلة وهذا كيف زعما؟ هادشي هاتا كتشوف استاذ، هاتا كتشوف الحافلات، هادشي كتشوف اخويا سميتو. الحالة ديالها كيفاش؟ الحالة ديال الحادث، يعني راه السرعة كاينه، كاينه السرعة، كاينه السرعة. ما غاديش نقولوا واش قريبا كاينه، هو تشوف الحادثة. المعاينة ديالهم. هذاك الشيء اللي كاين. الله يصوب اخويا وصافي، الله يصوب. عمر هاد البلاصة هادي انت ديما كتمشي منها، واش كيوقع فيها حوادث ديما بزاف؟ اخويا، اول مرة كنشوف هاد الحالة هادي. اول مرة شفتها، اول مرة. واش كتشوف ان الضوء تا هو ما كاينش هنايا؟ تا هو كاين عامل من هذا. اخويا هادشي ما نقدرش نقول لك، انا كندوي لك على هادشي. ما عرفتش شنو. ما فهمتي والو؟ ما فهمت حتى حاجة والله، ما لقيت حتى من نسول. انا عاودت قال لي ال car ديال خوك داير accident، انا جيت. الاخ ديالك دابا كيف بقى؟ هو ما جاوبنيش في التليفون، ما عرفتوش، ما جاوبنيش. غيتسمع هاد الخبر غادي يتعلم، لانه خسارة. وقع لكم؟ شنو وقع لكم الحاج؟ اخويا مش حاضر انا ديال خويا هذا، انا يلاه جيت. يعني ما كنتش حاضر؟ ما كنتش حاضر، يلاه سمعت يلاه يعني جيت. الخدمة الناس هادو اللي جي من المحطة غادي المحطة ديال المحمديه. شحال تقريبا سمعنا داكشي؟ ما سمعتش اخويا، انا جيت لقيت كل شيء، انا ما عرفتش. المهم الموت ما كايناش وقالوا لي كاين شي دار. انت سير الكار ولا؟ لا، ديال خويا. الله، خوك عليه شي اخبار؟ خوك كيبقى مسكين. باغي تنصوني عليه، باغي ما جاوبش، ما جاوبناش. ما جاوبكش مسكين؟ ما جاوبنيش. الله يسلمك. معك الله. الحمد لله على كل حال. انت من المصابين؟ لا، ما كاينش خويا، ماشي صايب. الشيفور؟ وقال لك راه مشى للسبيطار وبريشو. الله يحد الباس اولدي. الله يجيب الشفاء للجميع. آمين. كيفاش وقعت هاد الكسيده؟ ما قالش، انا يلاه، لا، انا يلاه سمعت يلاه جيت. خوك هو مول الكار؟ اخويا هو مول الكار. الله، وكيفاش تبلغتي بالرساله؟ تغوتوا عليا، قالوا لي راه الكار ديال خوك تقلب. غوت عليه ما جاوبنيش، انا جيت انا خويا. ملي جيتي؟ واش هذه ديال المستخدمين ولا ديال المسافرين هذه؟ لا، كريمة هذه جاي من المحطه، هذه المحطة ديال المحمديه. عجيب، من المحطة؟ من المحطة ديال الدار البيضاء، هذه المحطة ديال المحمديه. واش كان عامر بالمسافرين؟ كانوا في البلايص عامره. تقريبا شحال بلاصة كانت؟ ما عرفتش. عرفتيش؟ ما عرفتش. واش كاين شي ضحايا؟ كاين، نعم. كاين شي وفيات؟ كاين شي وفيات؟ واش شريك كاين شي وفيات؟ لا، وفيات ما كاينينش. كاين على المصابين. على المصابين. والحمد لله. الحمد لله، اللهم لك الحمد. ملي ما كاينش الموت، اللهم لك الحمد اخويا، اللهم لك. الكار ديال الاخ ديالك؟ ديال الاخ ديالي. اذا كما ما عرفتش اخويا، انا سمعت جيت لقيت هادشي بحال باقي لحد الساعة ما لقيت لا كريسول ولا شيفور باش نسول. ما عرفتيش شنو وقع؟ ما عرفتش اخويا. ما عرفتش شحال من واحد كان راكب؟ والله ما عرفت اولدي، نقول شي حاجة نكذب عليك. جيتي لقيتي كلشي داو؟ اي لا، لقيت كلشي قدام، لقيت حتى واحد. تصدمتي تصدمتي؟ ها؟ لا، ما كاينش وفيات، لا، الوفيات ما كاينش. الكريسول ما عرفتش عيط عليا، قال لي ما كاينش الوفيات. تصدمتي من شي الكار ولا بعد؟ واش غنقول لك اخويا، خسارة ما الى عرف عليه ويجروا هنا تقلب. يعني شنو المعلومة اللي وصلت دابا حاليا؟ المعلومة هي كان جاي ولدي غادي في l'autoroute، وواحد الطاكسي قطع عليه الطريق، بغى يهرب عليه وهو يجروا الكار هنا وتقلب. تواصلتي مع خوك؟ اخويا جاي. شوية هو مسكين مع الخلعة مع واش غنقول لك، باقي مصدوم، راه ولدو اللي غيجيبو. كانوا غادي شكرا. كانوا هذه المحمديه. المحمدية. المحمديه. فين جايين العميم؟ جاي من المحطه ديال الدار البيضاء غادي المحطة ديال المحمديه. انت ما عرفتي السبب اللي خلى؟ السبب هو الطاكسي، الطاكسي قطع عليه الطريق وهو يهرب ولدي. شكرا. حوادث. نقول لك اخويا، انا ولد البلاد، ما عمر شي حادثه وقعت في هذه البلاصه. اول مرة كنشوف هذه الحالة هذه. الشكل هذا. اول مرة كنشوف هذه الحادثه. بالنسبة.